بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة سبحان الله ما شاء الله ونجني من فرعون وأمله ونجني من القوم الظالمين. الله. بسم الله الرحمن الرحيم وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. الله أكبر. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. الله أكبر ما شاء الله سبحان الله. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران الله أكبر. ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا الله. وصدقت بكلمات ربها وكتبه. ومريم ابنة عمران سلام. ومريم ابنة عمران الله. ومريم ابنة
ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران يا سلام الله أكبر ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر يا سلام فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله الخالق العظيم. ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله الله أكبر يا رسول الله